قنوات طايح حظها. شو اباوع؟ يلا هسه تبالي فيلم اجنبي ما اقدر، ابوي هنا رب حظي، شو اسوي؟ خل اشوف عالم النبات. يلا خل اباوع شو اسوي. يلا ايش قاعد تسوي؟ ها يابا والله دابا عالم النبات. ها شنو؟ Turn down for what? Turn down for what? ايش تسوي؟ اليوم ابوك عرق اليوم، انا على ابوك يا ابو سرسري. لك مقطوع. يلا عادي. اليوم احرق ابوك اليوم. شنو هاي التربية؟ لا يا اخي يا اخي لا والله دابا علم النبات، علم النبات مو علم النبات.